blast the block. Enemy and friend is not an option. We all listen now, we go dance and start. Sing Salavina, man, or the السلام الله عليكم ومرحبا بكم في الباج ديالنا كونطا براتيك فين غادي نشرحوا ان شاء الله كاع لي كور براتيك ديال الكونطابيليتي من هنا لقدام. دونك اول حاجه غنبداو بها هي اول حاجه غادي يشوفها اي واحد تيقرا الكونطابيليتي اولا اول حاجه غادي يشوفها واحد باغي يقرا الكونطابيليتي من الاول. دونك غادي نشوفوا البيلون. دونك اول حاجه غنديروها غادي نشوفوا الديفينيسيون ديال البيلون. هاد لي ديفينيسيون اللي غادي نشرح اولا اللي غادي نقول بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مع فرونسي يقدروا يحفظوهم اولا غادي يفهموهم ان شاء الله ويقدروا يكتبوا شي حاجه اللي غتعاونهم في النقطه. بالنسبه للناس اللي ما عندهمش مع التيوري وداك الشيء غادي تقدر تعاونهم الطريقه هذه ان شاء الله. دونك غنبداو باول حاجه اللي هي الديفينيسيون ديال البيلون او شنو هو البيلون بالنسبه لك نتايا اولا شنو هو البيلون بالنسبه لونتربريز. دونك اول حاجه قلنا غنشوفوها هي الديفينيسيون ديال البيلون او كتبت واحد الفراز اللي كنحطها انا في الديفينيسيون ديالي اللي كنحس بها انها كتعطيني المعنى ديال البيلون وكتحط البروف شنو خاصني نكتب. والشيء الاخر اللي بقى تيكون في لي ديفينيسيون الاخرين كيبقى غير فهمه وان شاء الله غتفهموه وتوليو تكتبوه. دونك اول حاجه غنقراها لكم هي هاد الفراز اللي كنكتب انا في الديفينيسيون ديالي. لو بيلون دي entreprise est un tableau qui montre sa situation patrimoniale à un instant donné. دونك هنايا شنو قلت غادي نقول لكم واحد الديفينيسيون شنو خاصكم تحفظوا في هاد الديفينيسيون. الحاجه الوحيده اللي خاصك تحفظها في هاد الديفينيسيون هي سيتوياسيون باتريمونيال. هادي خاصك تعقل عليها حيت اهم كلمه قلتها دابا في هادشي كامل اللي دويت عليه هي سيتوياسيون باتريمونيال. شنو هو البيلون هو واحد الطابلو. يمكن لك ما تقولش طابلو تقول دوكيمون كونطابل. هاد الدوكيمون كونطابل احسن من طابلو حيت الدوكيمون كونطابل انت كتهضر في المجال ديالك او في المجال ديال الخدمه ديالك او المجال ديال القرايه ديالك كتهضر على الدوكيمون كونطابل مي با جوست ان طابلو. دونك احسن حاجه تقول الدوكيمون كونطابل كي بريزونط لا سيتوياسيون باتريمونيال دونتربريز. دونك البيلون شنو هو واحد الطابلو ولا واحد الدوكيمون كونطابل اللي على شكل طابلو اللي كيبريزونطي لنا سيتوياسيون باتريمونيال دون لونتربريز. تيورينا الممتلكات ديال لونتربريز اولا شنو عند لونتربريز وشنو عليها. دونك نشوفوا الديفينيسيون الطويله اللي غادي تبسط لينا اولا اللي غتشرح لينا لي ديتاي ديال البيلون. دونك في الديفينيسيون عندنا لو بيلون ايت ان دوكيمون كونطابل. هاي دوكيمون كونطابل اللي قلت لكم مهمه حيت الديفينيسيون جبتها من الكتاب نيشان كوبيتها وان شاء الله غادي نشرحها بلي ديتاي باش بنادم يفهمها ماشي غير يحفظها. دونك le bilan est un document comptable que chaque entreprise doit produire au moins une fois par an. هاد الفراز هادي غير الا ما بغيتيش تعقل عليها ولا وصافي. هادي معلومه اللي مهمه واللي خاصك تعرفها واللي ساهل تكتبها في ديفينيسيون. شنو قالوا هنا قالوا بلي البيلون هو واحد الدوكيمون كونطابل اللي شاك اونتربريز خاص تصاوبوا لنا مره في العام. حيت شكون اللي مصاوب شكون اللي حاط لنا بعدا الكونطابيليتي الدوله هي اللي جابره لي زونتربريز انهم يديروا الكونطابيليتي وجابراهم انهم يحطوا لنا بيلون في العام. يعني في العام في الاخر ديال العام اولا الاول ديال العام عطينا بيلون غتقول لنا شنو عندك وشنو عليك وشنو خاصك باش الدوله تعرفك انت كسوسيتي شنو عندك. هي تعرف شنو هو الباتريمونيال ديالك كي داير اولا السوسيتي ديالك كي دايره. دونك البيلون هو الوجه ديال السوسيتي. قلت لك الدوله خاصك كل مره توريني شنو عندك وشنو ما عندكش باش تبقى متبعك الدوله. دونك هذه معلومه سهله. البيلون خاصو يتصاوب مره في العام اللي اوبليغاتوار هي مره في العام. بغيتي تصاوبو 2 3 4 شغلك هذاك مي اللي اوبليغاتوار اولا اللي محدده لك الدوله اللي ضروري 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 هو مره في العام. وغالبا تيكون في الاخر ديال العام وتيكون في الاول ديال العام بالنسبه لي زونتربريز اللي يلاه تحلوا فاش يلاه غتحد دير لوفيرتور ديال لونتربريز ديالك ضروري تحط بيلون كتقول فيه شنو جبتي ومنين جبتي الفلوس ومنين هادي وداك الشيء غنشوفوه من بعد. نمشيو للفراز الثانيه. الفراز الثانيه تتقول il doit obéir à des normes de présentation légale. هذه حتى هي واحد المعلومه اللي مهمه. هاد البيلون هذا قلنا باللي البيلون هو واحد الطابلو اللي كيقول لنا شنو عند السوسيتي او وشنو عليها.
ما غيبقاش تجي كل سوسيتي تبقى تقول لها أنا عندي دار، أنا عندي مكازا، عندي هادي، عندي هادي، عندي هادي، وتبقى تشتت ليها في داك الشيء. لأ، الدولة الدولة دايرة واحد الطابلو، يعني واحد النورم، يعني واحد الحالة أولا واحد الطابلو اللي مصاوب اللي مقاد خاصك غير تعمرو نتايا اللي norme présenter présentation légale ليغال يعني قانونية اللي مُجبرة من الدولة، يعني الدولة عاطاك واحد الفورمة ديال الطابلو خاصك تعمّرو وخاص كاع لي زونتربريز يعمّروه بنفس الطريقة ونفس المعلومات غادي تحطّهم مرتّبين على حساب الترتيب ديال البينو اللي عاطيه الدولة. دونك هادي حتى هي معلومة مهمة، الطابلو اللي كتقاد راه ما كتصاوبش بينو من راسك كتجي كتصاوبو، راه الدولة عاطيه لك كي داير أنت خاصك غير تعمّرو. هادي حاجة باينة حتى هي ما فيهاش النقاش. قال لك le bilan fait le point sur la situation patrimoniale de l'entreprise à un moment donné. هادي ديجا قلنا بأن البيلون هو واحد هو الطابلو أو الdocument comptable اللي تيبين لنا situation patrimoniale de l'entreprise و كنسطر على هاد السيتوياسيون باتريمونيال خاصك تعقل عليها ضروري، ولا مشيتي قلتيها لأي بروف غادي يعتبر فهمتي غيعرفك بأنك فاهم أولا عارف شنو كدير. نمشيو للفراس اللي وراها il résumé ce que possède l'entreprise et ce qui constitu constitue l'origine de ce qu'elle possède. يعني هنا شنو قال لك باللي البيلون كيورينا شنو عند السوسيتي، شنو عندها، الممتلكات اللي عندها كاملين والفلوس كاملين اللي عندها والفينانسمون كامل اللي عندها، و تيورينا شنو هو لوريجين ديال دوك ديال لي بوسيد، يعني دو سكيل بوسيد، يعني لوريجين منين جانا داك الشيء اللي عندها. مثلا مكازا منين جاو الفلوس باش شرات مكازا، منين جات هادي باش دارت هادي، منين جات هادي باش دارت هادي، فهمتيني؟ يعني لوريجين هما كيف ما غادي نسميوهم من بعد هما لي غوسورس، هما المصادر ديال الفلوس اللي شرينا بهم الممتلكات ديالنا. Donc, le bilan se présente sous forme d'un tableau divisé en deux parties. هادشي اللي قلنا في الاول. دونك غادي نشوفوا باللي البيلو منقسم لجوج الجوايه، ياك احنا نشوفوا شنو هما هاد الجوايه. الناس اللي ديجا قارين راه عارفين، غير خاصنا نشرحوا للناس اللي يلاه بادين. قال لك la partie droite représentant les ressources de financement de l'entreprise dite passive. قال لك هنايا البارتي اللي في اليمين هما لي غوسورس، هي اللي كتمثل لنا الغوسورس ديال الفينانسمون، يعني المصادر ديال التمويل ديال ديك لونتربريز، يعني منين جابت العاقه ديالها اولا منين غتجيها العاقه، منين غيجيو بالاحرى منين نجيو الفلوس، يعني لي غوسورس ديال دوك الفلوس اللي غتبدا بهم. ولي ديت بطبيعه الحال غيكونوا حتى لي ديت هما الكريديات اللي كيتسالوك الناس، بحال لي فورنيسور ديالك، الناس اللي كتشري من عندهم وداك الشيء، حتى هما تيكونوا في الباسيف اللي هو البلاصه ديال الغوسورس. حنا ما غندويوش بالباسيف بزاف، واخا من بعد كلشي غيبدا يقرا بلي ديك اليمين هو الباسيف، ما غتبقاش تسمع هاد الغوسورس بزاف. مي حنا يلاه بادين غنبقاو ندويو على الغوسورس بزاف، يعني المصادر من غيجيو الفلوس اولا من غتجينا السلعه اولا منين غيجيونا دوك الحوايج اللي غيكونوا في الجهه الاخرى اللي هي لاكتيف اولا اللي كتسمى لي زومبلوا. دونك هنا لا بارتي غوش ريبريزونطون لي زومبلوا دي ريسورس، يعني فين تخسروا دوك الحوايج اولا فين مشاو دوك لي ريسورس، دوك المصادر. utilisation des fonds et dettes actifs، يعني فين خسرنا لو فون ديالنا، الفلوس ديالنا، العاقه ديالنا، داكشي اللي جبنا، داكشي الممتلكات كاملين ديالنا تيتسموا لي زومبلو، هما اللي كيتحطوا في البارتي اللي كتكون في الكوش في اليسار اللي غادي تسمى لاكتيف. دونك غندوزو للبارتي الثانيه واللي غادي تكون هي البريزونطاسيون داكتيف. كيفاش كتكون سامبلومون، يعني في الاول كيفاش كتكون البريزونطاسيون اولا كيفاش كينقسم البيلون. الجهه اللي قلنا في اليمين اللي هي الباسيف دو بيلون، اللي قلنا كيف ما قلنا قبيله الغوسورس اولا لوريجين ديال دوك لي زومبلو اللي عندنا في الجهه الاخرى اللي هي لاكتيف. غادي نقراو الباسيف
قال لك هو لوريجين دو فينانسمون دو بيان فيغوري على لاكتيف، هي اللي قلت لكم قبيله، يعني هو المصدر اولا الاساس اولا البدايه ديال دوك الحوايج، اولا منين لوريجين يعني منين جاونا دوك الحوايج اللي غيكونوا في لاكتيف. ولاكتيف هو لونسومبل دي بيان كو لونتربريز بوسيد، يعني كاع لي بيان اللي غادي يكونوا عند السوسيتي غادي تبريزونطيهم لينا في لاكتيف. دونك قال لك لو بيلون décrit de deux façons, de deux façons différentes, même richesse, c'est-à-dire que les richesses qui se trouvent au passif sont représentées autrement dans l'actif de l'égal. Donc في هذه الحالة هذه أو هذه الفرازة هذه شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا باللي ديما ودائما لاكتيف غادي يساوي لنا الباسيف. هذه قاعدة ما خاصكش تنساها وما خاصهاش تمشي لك من بالك. لاكتيف كيساوي الباسيف عقل على حياتك كاملة. الا ما خرجتش لك ليغاليتي بحال ما درتي والو، كاع داكشي اللي عندك خطا. خاصها تخرج لك ليغاليتي وخاص يكون داكشي اللي في لاكتيف هو الباسيف. حيتاش قلنا بلي الباسيف هو المصادر ديال الفلوس اولا لي بيان اللي عندنا في لاكتيف، الحوايج اللي عندنا في لاكتيف. دونك انت الفلوس اللي جبتي مثلا اولا السلعه اللي الفلوس والسلعه اللي جبتيهم حطيتيهم في واحد البلاصه، جيتي لقيتيهم زايدين، راه ما يمكنش اصاحبي. راه دوك المصادر لي غوسورس كيكونوا قد لي زومبلوا، يعني قد الفلوس اللي جبتي قد الفلوس اللي خسرتي، ما غتكونش شي حاجه زايده ولا ناقصه. هاد القاعده هذه خاصك تعقل عليها، هذه ما خاصهاش تنسى. واي واحد قرا الكونطابيليتي خاصو يعقل عليها وخاصها تبقى معاك حياتك كامله الا كنتي غادي تبقى متبع في هذا المجال هذا. غنشوفوا ثالث حاجه هو لو سيستيم كونطابل دو كلاسمون ديال البينوم. كيفاش كنكلاسيو لي زيليمون سوا في لاكتيف سوا في الباسيف، كيفاش كنديروا ليهم الكلاسمون. دونك قال لك لو سيستيم كونطابل كلاسي لي زومبلوا دو لاكتيف par ordre de liquidité croissant et le passif par ordre d'exigibilité croissant. دونك هنايا غنشوفوا واحد الحوايج اللي هما باش كنكلاسيو الحوايج اللي عندنا في لاكتيف والحوايج اللي عندنا في الباسيف. دونك قالوا هنا بلي لاكتيف تنكلاسيو بالليكيديتي، الليكيديتي اللي هي السيوله واللي ما اللي قصدوا بها هنايا هي السرعه ديال اننا نرجعوا الفلوس ديالنا. مثلا هاد لاكتيف بعداش كيكونوا فيه؟ قلنا تيكونوا فيه لي بيان، مثلا الديور ديال الشركه، لي ماغازان ديالها، التيغان ديالها، المارشونديز ديالها اللي هي السلعه، لي كريونس كليون يعني ديك الفلوس اللي كتسال انت لي كليون ديالك، و تكون فيها لا بونك السولد ديالك ديال البنكه، الفلوس اللي حاط في البنكه، الفلوس اللي حاط في لاكيس هو المتجر. دونك الليكيديتي هي الحاجه اللي غتجيب لنا الفلوس دغيا غترجع لنا الفلوس. دونك الا فكرنا واحد شويه اسهل حاجه غنقدروا نهزوا منها الفلوس هي لاكيس. علاش؟ لاكيس هي لي سبيس اللي عندك في البيرو ديالك. دونك انت كاونتربريز باغي الفلوس، باغي واحد شويه الفلوس، باغي تعطيهم لواحد السيد وقف عليك قال لك عطيني فلوسي. ما غاديش ما تمشيش تقول لي بلاتي نبيع واحد التيغان ونعطيك فلوسك، لا، اقرب حاجه ليك هي لاكيس. دونك لاكيس هي البلي ليكيد، يعني هي اكثر حاجه ليكيد. داكشي اللي قالوا لنا هنايا. دونك هي اكثر حاجه ليكيد، والتيغان هو اقل حاجه ليكيد، يعني هو الموان ليكيد. حيت الا بغيتي تبيع تيغان راه تقدر تصبر الاعوام عادي، الله يتبع لك عاد ترجع دوك الفلوس تمشي تعطيهم لمولاهم. دونك البلي ليكيد هو لاكيس. شنو تابعها البنكه. الا بغيت فلوس سوا غنجبدهم من المتجر ديالي، سوا غنمشي للبنكه غنخشي كارطه تيقول لك قرص الحيط يخرجوا عندك الفلوس، كتمشي كتقرص الحيط كيخرجوا عندك الفلوس. هادشي اللي قالوا لنا في اللعيبه هادي. قال لك la liquidité étant l'aptitude d'un bien ou d'une créance a été transformée en monnaie. يعني شنو هي الحاجه اللي اقرب اللي غتحول لنا دغيا الفلوس اللي غتحول لنا الفلوس. قال لك لي بيان لي موان ليكيد sont classés en haut tels que les frais de constitution, les terrains, les constructions, le matériel, le fonds de commerce. دونك هنا فين غنجيو للكلاسمون. دونك حنا قلنا بلي لاكتيف تيتكلاصا بالليكيديتي. دونك شكون اللي كيكون الفوق شنو اللي كيكون لتحت؟ قالوا هما باللي الفوق كيكونوا الحوايج اللي موان ليكيد، يعني الحوايج اللي ما تقدرش تحولهم للفلوس دغيا بحال. دونك شنو هي اكبر الحوايج اللي موان ليكيد؟ قالوا هنايا
الconstruction والterrain وles matériels. الconstruction هما الديور واللعيبات اللي عند السوسيتي، والterrain بطبيعة الحال حيتاش إلا بغيتي تبيع الterrain ولا الدار غادي تجيك صعيبة، ومن بعد عندنا الfond de commerce تا هو صعيب تبيعو. وشنو اللي كيجي لتحت؟ كيجيو الحوايج اللي بلي ليكيد، يعني الحوايج اللي دغيا تحولهم لفلوس، اللي ساهل تحولهم لفلوس. دونك غنقراو هاد الفراز، قال لك classé ensuite et les biens les plus liquides sont classés en bas du bilan tel que. يعني شنو هما الحوايج اللي بلي ليكيد هما اللي تيتكلاساو لتحت. قلنا بلي البلي ليكيد هي لا كيس، لا بنك، والسي سي بي هو الكونت، ماشي كونت شيك بوستو يمكن اولا شي حاجه بحال هكا. المهم هادي ما تخدموش بها بزاف، اللي مهمين اللي بلي ليكيد هما لا كيس ولا بنك، هما اللي غتمشي دغيا غتجبد منهم الفلوس وغتمشي تخدم بهم. دونك غندوزو للباسيف. الباسيف باش تيتكلاسا بالاكزيجيبيليتي. غنشوفو دابا شناهي ليكزيجيبيليتي étant la date qui qui sépare une dette du moment de sa naissance au moment de son remboursement. قال لك l'exigibilité هي الفترة ديال لا ديت. لا ديت هو الكريديات اللي عليك، اللي خاصك تخلصهم، الحوايج اللي خاصك ترجعهم لمواليهم. دونك l'exigibilité هي الفترة آه اللي كتكون اللي غيصبر عليك داك خونا اللي عاطيك كريدي. مثلا الا عطاتنا البنكه كريدي، شحال غتقدر تصبر علينا الفورنيسور ديالنا اللي كيبيع لنا السلعه وكيبقى يتسنى كيبيع لينا بالكريدي وكيبقى يتسنى، شحال غيصبر علينا؟ الا خدينا واحد لومبران شحال غيبقى لينا؟ دونك حنايا كنرتبوهم على حساب ديك المده، شكون اللي غيصبر معانا بزاف. دونك غنشوفوا دابا واش اللي غيصبر معانا بزاف هو اللي غيكون الفوق، ولا اللي غيصبر معانا بزاف هو اللي غيكون لتحت. قال لك هنايا، قال لك les dettes les moins exigibles sont situées en haut du passif. en haut du passif. دونك قال لك الحوايج اللي موا اكزيجيبل، يعني الحوايج اللي ما غيوقفش عندنا مولاهم دغيا، ما غاديش يقول لنا ديك الساعه عطيوني فلوسي. واللي اهم واحد تيكون فيهم هو الكابيتال، حيت الكابيتال ديالك يعني انت جبتي، الكابيتال هو راس المال، انت جبتيه باش تبني السوسيتي وباش تخدم السوسيتي. دونك ما عمرك ما غتوقف على الشركه وتقول انا راه بغيت الكابيتال ديالي من غير الا كنتي باغي تسدها. دونك هو اول حاجه كتكلاصا، هو اول حاجه غتكون الفوق. غادي يجي من ورا لومبران هو واحد الكريدي اللي كتاخدو من البنكه وكترجعوا له باعوام، يقدر يوصل حتى ل 10 سنين 12 عام. مستحيل يكون لومبران قل من عام. دونك حتى هو كبير، حتى هما غيصبروا علينا بزاف، دونك حتى هو غيتكلاصا الفوق. شنو اللي كيتكلاصا لتحت؟ هو البنكه فاش كتكون كريدي، يعني البنكه كتكون تتسالك، كتكون خلصات في بلاصتك شي حاجه وكتقول لك رد لي فلوسي، كتوقف عليك ديك النهار ترد ليها فلوسها. الا ما رديتيش ليها فلوسها غتقدر توصل معاك شي حوايج خايبين. من وراها اللي غادي يجي فوق البنكه كريدي، اللي كتكون في الكريدي غادي يكونوا لي فورنيسور اللي تيبيعوا لنا السلعه باش كيبيعوها لنا بالكريدي كيبقاو يتسالونا حتى هما. الا عطاونا الا طولوا معانا وقالوا لنا غنديروا معكم زوين، غادي يبقى يصبروا معنا 3 شهور، يعني ما كاملاش عام. دونك الناس اللي غيصبروا علينا بزاف هما اللي كيكونوا الفوق، واللي ما غيصبروش معنا بزاف هما اللي غيكونوا لتحت. هذه هي ليكزيجيبيليتي. قال لك ديت لي بلي اكزيجيبل سون، دابا لي بلي اكزيجيبل سون سيتوي اون با دو البيلون. يعني الحوايج اللي غادي يكونوا بلي اكزيجيبل، يعني اللي غيوقفوا عندنا دغيا غادي يتكلاصاو في التحت ديال البيلون. شنو هما هاد الحوايج؟ مثلا قال لك لي ديت فورنيسور هو السيد اللي قلنا تيبيع لنا السلعه، واللي هو اللي الا دار معنا زوين غيعطينا ديك 3 شهور ولا شي حاجه قل من عام. لي ديت اونفير سي ان اس اس، الا كنتي تديكلاري بلي كليون ديالك ولا بلي سالاري ديالك وشي لعيبه كتخلص سي ان اس اس. حتى سي ان اس اس راه عندك شهر، الماكسيموم هو شهر خاصك تخلصها في شهر. ما خلصتيهاش في شهر غادي تقدر تسد لك سوسيتي ولا شي حاجه. لاسيغونس حتى هو شهر ما يمكنش تفوت شهر، يعني تيوقفوا عليك هاد الناس دغيا تيبغيو فلوسهم. طولنا شويه في الفيديو، غنمشيو للبارتي الرابعه اللي هي لابليكاسيون، وغنشوفوا واحد ليكزيرسيس اللي تيبين لينا شي حوايج من هادشي اللي قرينا دابا. دونك كيفاش غنكلاسيو البيلون، وفي نفس الوقت غادي نشوفوا ديك القضيه ديال ان لاكتيف خاصو يكون تيساوي الباسيف، وغادي نقلبوا على واحد المجهول. دونك غادي نشوفوا لابليكاسيون.
l'application اش كتقول؟ قال لك les éléments constituant une maison de commerce se présentant ainsi au 1/1/2022. دونك قال لك حنايا يلاه درنا الكونستيتيسيون هي فاش يلاه كتكري واحد لونتربريز أولا يلاه كتبني السوسيتي ديالك. كونستيتيسيون ديال ميزون دو كوميرس، ما سوقناش شنو هي لونتربريز شنو كدير، المهم راه قال لك كوميرسيال. قال لك ها شنو جابت ولا ها باش بدات. اول حاجه عطاونا لومبران اوبيري دي زيتابليسمون دو كريدي. هذا هو اللي قلت لك كريدي تيجي من البنكه وتيكون واحد الفالور اللي كبيره وكنرجعوا لهم باعوام طويله. والكابيتال هو راس المال اللي غنبداو به، اللي هنايا مجهول عندنا. يعني هاد السوسيتي ما عارفينش راس المال اللي بدات به شنو هو. غادي نشوفوا من بعد كيفاش غادي نقلبوا عليه اولا كيفاش غادي نلقاه. لي زومبلوا ديالها، الحوايج اللي شرات بهاد لي غوسورس هادو هما. قال لك الماتيريال 3 مليون درهم، المارشونديز 200,000 درهم. لا بونك المارشونديز هي السلعه هذه خصك تقال عليها اللي كنت يلاه بادي. لا بونك حطينا فيها 1,800,000، ولاكيس حطينا فيها 300,000. travail à faire présenter le bilan de cette maison de commerce et calculer le montant de son capital. دونك غادي نمشيو وغادي نحطوا البيلون ديالنا كيفاش غادي يكون. دونك كيف ما كتشوفوا عندنا في لاكتيف لي زومبلوا. دونك لي زومبلوا بوحدهم، وفي الباسيف لي ريسورس بوحدهم. دونك نشوفوا لاكتيف كيفاش تكلاصاو. دونك جينا شفنا الحاجه اللي ما يمكنش لنا نحولوها لعلاقه دغيا، اللي هي الماتيريال. الا اعتبرنا بلي هاد الماتيريال هو واحد الماكينه اللي كتخدم بها نتايا، راه صعيب تبيعها. راه الا حطيتيها تباع راه غتبقى تسنى شهور، وشحال ديال الوقت تقدر توصل حتى لعام باش تبيعها باش تحول لك الفلوس. دونك هي الاولى غنكلاسيوها الفوق. شنو غيجي تحت السلعه الا بغيتي تبيعها، السلعه راه كتباع لك في الشهر. الا كنتي كتبيع شي سلعه اللي كبيره، راه كتبقى تجيب السلعه تتبقى تبيع لك من شهر لشهر، فهمتي؟ شي حاجه بحال هكا. بعد شنو اللي يمكن اللي سارع اننا نحولوا الفلوس؟ هو لا بونك بطبيعه الحال، اللي اصلا هي راه فيها الفلوس ديالك. يعني فاش تبغي تجيب الفلوس غتمشي لها نيشان. واللي بلي ليكيد راه هي لاكيس اللي قلنا هو المجر ديالك اللي فيه الفلوس. دونك انت غتبغي الفلوس غتحل المجر دونك راه هي البلي ليكيد. ندوزو للباسيف وغنشوفو ليكزيجيبيليتي. قبل ما نشوفو داك المونطون ديال الكابيتال مازال ما عرفناش كيفاش تحسب. حتى من بعد هذا نشوفو كيفاش تحسب. دونك حنا تنشوفو غير الكلاسمون. دونك شنو هو الحاجه اللي مو اكزيجيبل، اللي ما واقفاش عندنا؟ قلنا قبيله اللي هي الكابيتال. راه انت اللي جبتيه، دونك ما عمرك ما غتحاول ترجعو من غير لا بغيتي تسد السوسيتي. دونك هو اول حاجه غادي تكلاسا. من تحت غادي يجي لومبران اللي حتى هو موا اكزيجيبل، حيت غادي يبقى لنا اعوام عاد غنردو للبنكه. نشوفوا دابا الميثود كالكول ديال الكابيتال. دونك شنو قلنا حنايا في الاول؟ قلنا بلي لاكتيف تيساوي الباسيف. دونك هاد لي زيليمون كاملين اللي حطينا في لاكتيف، اللي الفالور ديالهم كامله هي 5,300,000 ياك. وهنايا ما كانش عندنا الكابيتال، كان عندنا غير لومبران اللي يساوي 200,000 درهم. دونك الا فكرنا غير واحد شويه كيفاش غنديروا نحسبوها؟ حنا عندنا لاكتيف تيساوي الباسيف، مي الكابيتال ما لاقينوش. راهي العلاقه باينه. الكابيتال تيساوي اولا حنا عارفين باللي التوتال داكتيف تيساوي التوتال باسيف. دونك الكابيتال هو التوتال ديال لاكتيف اللي عندنا ناقص التوتال ديال الباسيف اللي عندنا. دونك شنو قلنا حنا باللي عندنا في لاكتيف؟ ليكزيرسيس قالنا باللي عندنا 5,300,000 ديال لي زومبلوا، وعندنا غير 200,000 ديال الباسيف. دونك الكابيتال شحال تكون القيمه ديالو؟ هذيك ناقص هذيك كتعطينا الكابيتال. ندوزو للبارتي الاخرى. présentation du bilan d'après le plan comptable marocain. هنايا هضرنا على واحد اللعيبه اللي ما عرفتش واش كلشي عارفها ولا لا، اللي هي البلان كونطابل، اللي هو واحد الحاجه ضروريه لاي كونطابل يشوفها. وان شاء الله نقدروا نديروا عليها شي حصه باش نشرحوا داك الشيء اللي فيها وداك الشيء اللي كيكون فيها. دونك فاش كنبغيو نديرو بريزونطاسيون دو بيلون، كاين زوج بلان كونطابل اللي هو واحد الكتاب صغيور حمر اللي كيورينا شنو غادي نحطو في البيلون وكيفاش غادي نرتبوه. هو ديجا مرتب لينا داكشي، غير خاصنا نعرفو فين غنديرو كل حاجه وصافي. دونك بريزونطاسيون دو بيلون دابري لو بلان كونطابل. قالك les entreprises sont tenues à respecter une présentation normalisée du bilan du SANSPRE
du code général de la normalisation comptable. يعني داك الطابلو اللي غادي نصاوبوا اللي هو البيلون خاصو يتبع لي نورم ديال البلان كونطابل. دونك غنشوفوا البيلون بالنسبه للبلان كونطابل كيفاش كيجي، كيتفرّق دابا كتر، غيولي لاكتيف مفرّق لينا الحوايج والباسيف مفرّق لينا الحوايج. دونك لاكتيف مفرّق لينا ل3 اللي هما لاكتيف immobilisé، لاكتيف سيركيلون والتريزوري اكتيف. الباسيف مفرّق لنا حتى هو ل3، الفينانسمون بيرمانون، الباسيف سيركيلون والتريزوري باسيف. غنشوفوا في المرحلة الثانية شناهو هما هاد الحوايج. غنبداو بالباسيف، والباسيف أول حاجة قلنا فيه هو لو فينانسمون بيرمانون. والفينانسمون بيرمانون هو الحوايج اللي كيبقاو عندنا بليس دان نون، اللي غادي يبقاو عندنا، اللي غيبقاو صابرين عندنا مواليهم أكثر من عام، واللي قلنا أول حاجة غتكون فيه هو الكابيتال. فينانسمون بيرمانون هما منين جبنا العاقل اللي غنبداو بها، وأول حاجة فيهم هما الكابيتال. دونك le financement permanent comprend les sommes qui appartiennent aux propriétés de l'entreprise, ce sont les capitaux propres. Donc, الفينانسمون بيرمانون كيمثل لينا اولا تيجمع لينا الفينانسمون، تيجمع لينا الحوايج اللي بدينا بهم السوسيتي اولا العاقل اللي جناها اللي غتبقى عندنا واحد المده طويله، وكتنقسم حتى هي لبزاف د الحوايج، منهم هاد لي كابيتو بروبر اللي هما رؤوس الاموال اللي بدينا بهم. دونك انا قال لك قال لك سو سون لي كابيتو بروبر، يعني الحوايج اللي بدينا بهم اللي هما رؤوس الاموال. قال لك اي لي سوم كوريسبون ا دي ديت ا بليس دان نون، يعني وكيكون فيها حتى لي ديت اولا كيف ما قلنا هما الكريديات اللي خاصنا نخلصهم اللي تيكونوا اكثر من عام، يعني ما غنخلصوهمش في شهر اولا شهرين، غادي يكونوا غنخلصهم في 3 سنين عامين، المهم اكثر من عام وصافي. بحال كيف ما قلنا لومبران لي فورنيسور ديموبيليزاسيون، فاش كتشري واحد ليموبيليزاسيون بحال دار ولا شي حاجه ما كتخلصهاش داك العام، كتبقى تخلصها بطريقه الاعوام، وكتبقى واحد المده طويله. حتى هما نقدروا نحطوهم هنايا. وقال لك ce sont des dettes de financement, elle comprend toutes les ressources qui sont durables à disposition de l'entreprise. يعني كيمثل كاع كاع المصادر اللي غيبقاو عندنا اكثر من عام، يعني اللي ما غنخلصهمش اولا اللي ما نرجعوهمش في قل من عام، غيبقاو عندنا كثار من عام، غيبقاو ديما يبانوا لنا في البيلون كثر من عام. غنمشيو للبارتي الثانيه اللي هي لو باسيف سيركولون اور تريزوري. نقدروا نقولوا هاد اور تريزوري، نقدروا ما نقولوهاش، مي السميه ديالو حقيقيه هو لو باسيف سيركولون. سميتو الباسيف سيركولون حيتاش تيبقى لنا غير من قل عام، قل من عام، يعني لي غوسورس اللي غيبقاو عندنا قل من عام. بحالاش بحال il comprend les sommes dues à des tiers, personnes extérieures de l'entreprise et qui ont des relations avec elle. يعني قال لك هنايا، قال لك هما واحد لي فالور اللي تيكونوا كيتسالوه منا واحد دي تيغ هما ناس خارج السوسيتي، اللي اهم وحدين فيهم هما لي فورنيسور ديالنا اللي كنشريو من عندهم السلعه، اللي غيصبروا عندنا غير واحد المده اللي غادي تقل على عام، ما غتكونش اكثر من عام. داكشي اللي كنقولوا سيركيلون، يعني تيكونوا تيدوروا دغيا، يعني ها انت اليوم شريتي من عنده خاصك الشهر تخلصو، عاوتاني تعاود تشري من عنده شهر تخلصو، فهمتي؟ ما غيصبرش عليك اكثر من عام، كاملين تيكونوا قل من عام. قال لك لي كريونسي هما الناس اللي كيتسالونا كذلك de l'entreprise lorsque ce dettes sont nées à intervalle moins d'un an. ها هي اللعيبه اللي قلت لكم، هي ما غيصبروش ما غيصبروش معانا اكثر من عام، قل من عام، شهر شهرين 3 شهور وانت غادي بحال هكا، يعني المهم ما غيوصلوش لعام. قال لك ce sont des dettes de passifs circulants en trésorerie, dettes fournisseurs FPE crédit divers. كريديتور ديفير هي اللعيبه قلت لك اهم وحدين فيهم هما لي فورنيسور، داكشي اللي دوزنا هنايا غير على الفورنيسور. من بعد غادي يجي الباسيف سيركولون اور تريزور. لا هذه غير يمكن غلطت في ليطاب، مي هو تريزوري باسيف اللي غادي يكون سو سون لي سوم دي ا دي بنك، هما الفالور اللي كتسالنا البنكه واللي واقفه عندنا نخلصوهم لهاديك الساعه كنحطهم في هاد البلاصه هادي. دونك دابا غادي ندوزو لاكتيف. لاكتيف قلنا تا هو تينقسم لثلاثه البلايص. لاكتيف اولهم هو لاكتيف ايموبيليزي. دونك هاد لاكتيف ايموبيليزي شنو فيه؟ قال لك كومبرون لونسومبل دي بيان
et des droits qui ont pour vocation de rester durables dans l'entreprise et les subdiviser en immobilisation en non-valeur, immobilisation corporelle et immobilisation financière. دونك هنايا غادي يهضروا لنا غير على l'immobilisation. شنو هما لي zimmobilisation؟ هما الماتيريال، الديور، الموبيلي دي بيرو، أي حاجة غادي تخدم بها السوسيتي أولا غتحتاجها السوسيتي وعندها واحد الفالور كبيرة غادي تعتبر immobilisation. كاع لي بيان اللي غتخدم بهم السوسيتي غادي تعتبر دي zimmobilisation، وأي حاجة غتبقى عندنا أكثر من عام غادي تعتبر immobilisation وخاصها تحط هي من الأوائل. من بعدها غادي يجي l'actif circulant. قال لك comprend l'ensemble des biens et des droits qui ne sont pas destinés à rester durablement. هما الحوايج اللي ما غيبقاوش عندنا مدة طويلة، لي بيان ولي كريونس اللي ما غيبقاوش عندنا أكثر من عام. لي كريونس في هاد الحالة هادي هما الناس اللي كتسال نتايا، شي ناس كتسالهم نتا وخاصهم يعطيوك فلوس وما غتصبرش عليهم أكثر من عام، كيتسماو تيتحطوا حتى هما هنايا في لاكتيف سيركولون وكيتحطوا معاهم لي بيان اللي ما غيبقاش عندك انت اكثر من عام، اللي اهم حاجه فيهم هما لي مارشونديز ولي برودوي اللي كتبيع نتايا. دونك والحاجه الثالثه في لاكتيف هي التريزور اكتيف اللي كي كومبرون السولد ديالك في البنكه، الفلوس اللي عندك في البنكه، الفلوس اللي عندك في لاكيس، الفلوس اللي عندك في السي سي بي، وكاع الفلوس اللي عندك واجدين اللي قراب لك اللي ساهل تمشي تجيبهم. دونك هنايا غنشوف واحد ليكزومبل على البيلون، كيفاش غادي كيفاش كيتقدم البيلون. ها كيفاش كيكون. مثلا هنايا قلنا بلي لاكتيف ايموبيليزي هما لي بيان اللي عندك واللي غيبقاو عندك اكثر من عام. اهم حاجه غادي نتبعوا اللعيبه ديال الليكيديتي. دونك اول حاجه غتحط هي التيران، الكونستركسيون، الماتيريال دو ترونسبور، ماتيريال دو بيرو، كاع لي ماتيريال اللي كاع الحوايج اللي غتخدم بهم السوسيتي كيتسموا اكتيف ايموبيليزي اولا لي بيان اللي غتخدم بهم السوسيتي واللي غيبقاو عندك اكثر من عام. من بعد غادي يجي لاكتيف سيركولون اللي قلنا هما الحوايج اولا لي بيان اللي غيبقاو عندنا اقل من عام، ولي كريونس اللي غيبقاو اللي ما غاديش نصبروا على مواليهم، يعني الناس اللي خاصهم يخلصونا في قلب من عام. دونك اول حاجه كنشوفوها هو ستوك دو مارشونديز اللي هي قلنا البيان اللي قل من عام هي السلعه ديالنا ما غتبقاش عندنا اكثر من عام، من شهر لشهر كنبيعوها ولا شي حاجه بحال هكا. ولي الكليون هما الكريدي اللي عندنا على لي كليون ديالنا اللي خاصهم يخلصونا في واحد لا دوغي اللي قل من عام. و تريزور اكتيف اللي فيه لا بنك ولا كيس، وغالبا كنلقاو غير هاد الجوج حيت هما باش كيتعاملوا عامه الناس هما لا كيس ولا بنك. وغادي نجيو للباسيف وغنشوفوا الفينانسمون بيرمانون اللي فيها الكابيتال بيرسونيل يعني راس المال الشخصي اللي جناه حنايا. ومن بعد كاين الريزلطا، حتى الريزلطا ديالك الربح ديالك في داك العام حتى هو تيكون تما. ولومبران اللي هو الكريدي ديتابليسمون دو كريدي، لومبران سور لي زيتابليسمون دو كريدو اللي غنخلصو في اكثر من عام. ومن بعد كيجي الباسيف سيركيلون اللي فيه الفورنيسور ديالنا بطبيعه الحال لي ديتاي على لي فورنيسور. من بعد غادي نشوفوا واحد ليكزومبل دابليكاسيون اللي شويه فيه لي ديفيكولتي باش نفهموا هذا الشيء هذا. قال لك لو 31/12/2020 قال لك لو bilan de l'entreprise comprend les éléments suivants. دونك هاد لونتربريز اكس هادو هما لي زيليمون اللي عندها في البيلون ديالها، خاصك ترتبهم لينا وتحطهم وتقلب لينا على الريزلطا ديالها شحال اللي غادي يكون في الباسيف. دونك اول حاجه عندنا هو الكابيتال اللي يساوي 34000 درهم، الماتيريال 25000 درهم، موبيليي دو بيرو 31000 درهم، المارشونديز 5000 درهم، فورنيسور 9000 درهم، كليون 4000 درهم، امبرانت 18000 درهم، بنك 2000 درهم اي 3000 درهم بالنسبه للاكيس. اول حاجه خاصنا نديروها هي نفرقوا ما بين لي زومبلوا اي لي ريسورس. ما درتهاش لكم هنا، من الاحسن بنادم يحبس الفيديو ويفرقهم ومن بعد يشوف واش هو داك الشيء اللي عندنا في السوليسيون. دونك ندوزو نيشان سوليسيون نشوفوا لي زيليمون اللي تحطوا لنا في الباسيف ولي زيليمون اللي تحطوا لنا في لاكتيف. دونك
هذه هي البريزونطاسيون اللي خاصها تكون في البيلون. دونك اول حاجه عندنا لاكتيف اللي فيه لاكتيف ايموبيليزي، هذه ديما كنكتبوها. عاد تنبداو نحطوا لي بيان عندنا اللي غنحطوا في ليموبيليزاسيون. قلنا بلي عندنا ماتيريال ليموبيليي، عاد غندوزو لاكتيف سيركولون اللي غتكون فيه المارشونديز السلعه ديالنا ولي كريونس كليون. ومن بعد غادي يكون عندنا تريزوري اكتيف اللي غتكون فيه لا بنك ولا كيس. وبالنسبه للباسيف غادي يكون فيه الفينونسمون بيرمانون اللي فيها الكابيتال ولومبران والغيزيلتا اللي يلاه قلبنا عليه اولا اللي يلاه كالكوليناه. وغادي يكون الباسيف سيركولون فيه الفورنيسور ب 9000 درهم، والتوتال بطبيعه الحال غيكون هو هذاك. كيفاش غنحسبوا الغيزيلتا؟ قبل ما نحطوا الفالور ديالو ما كانتش عندنا ليغاليتي، كان لاكتيف كبر من الباسيف. دونك الغيزيلتا هو لاكتيف اللي عندنا ناقص الباسيف اللي عندنا. وهذه هي العلاقة الأخرى اللي عندنا في الفيديو. وشكرا لكم، وتنتمنى نكون شرحت لكم شي حاجة. وهذه غير البداية، وإن شاء الله غنحسنوا الفيديوهات ديالنا وغنحطوا لكم شي حاجة إن شاء الله محسن بطريقة أحسن وبواحد الجودة اللي أحسن إن شاء الله.